في هاد la قادر تروح كاع كيما قادر يقعدوا des fragments، c'est-à-dire هنا تروح، هنا تقعد، هنا تروح. وراها ال rayure اللي باغي تخدمها. وريني تشوف، اصبر تشوف، ما يشوف. هاي ال rayure اش غادير لها هادي زكي؟ نديرو لها correction. Correction. ان شاء الله الا كتب الله. هاي جماعة زكريا. زكريا ولا والامل. Bon انا في ستيف. زكي شنو باغي دير؟ الحاجة الاولى اللي باغي ديرها داير poncer la rayure دركا. C'est-à-dire بصح فهمني على ت poncer la rayure، ياك انت تقول لي باللي ما يليقش ن poncer la tôle، تاع دركا قلت لي غادي ن poncer la rayure. ن poncer la rayure parce que هادي راها profonde، راها داخله في le vernis، ما تبقاش تقلعها بلا ما تقلع une partie منا ومنا باش تلحق على l'épaisseur تاعها. Sinon اذا كانت la rayure داخله بزاف ما غاديش نقدروا ن poncer منا بزاف باش ما نهلكوش le vernis تاع la voiture. سما على حساب شا فهمت que كي ت poncer، كي تكون rayure في ال vernis ت poncer ها تروح، شنو كي تكون عامقه كاع تبونسيها ما تروحش parce que فاتت ال vernis. Donc حنا غادي ن tester و هنايا ونشوفو. ورينا شو عملية ال ponçage ماش متكونه. متكونه اللي هنا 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 في الفيديو. Voilà la pierre de ponçage والماء. Bien sûr هاد البلاصة راها décontaminée. كحنايا على حساب الاولى هادي، على حساب ما راني نشوف normalement هاد la rayure ما تروحش. حنا ن poncer و superficiel، ما نضروش بزاف الموضوع، مع حاجة خفيفة، حاجة خفيفة. كي نقلبوا la peau d'orange ونشوفوها ما طارتش ما غاديش نزيدو نكبرو، parce que من مور la peau d'orange، la peau d'orange تمثل كيما نقولو حنايا تمثل بالك 15% من l'épaisseur تاع le vernis. صح، حتى قد تقول حتى 35% من l'épaisseur تاع le vernis. Donc حنايا كي نقلبوا la peau d'orange وما طراش، la rayure ما طراش. صح، très bien، باش ما نهلكوش le vernis. وثاني حاجة واحدة اخرى، c'est que كي تقلع ال peau d'orange وتزيد تروح، c'est-à-dire تزيد ت fonder في ال vernis، ما ننسوش باللي رانا ناكلو من ال vernis ورانا ناكلو من الطبقات تاع اللي تحمي الصبيغه تاع السيارة، وهذا قادر يوصل وين هاد البلاصة تشهب. على بها بزاف les commentaires نشوفو يقول لك كاين par exemple واحد دار لها la pâte ولا يقول لك شهبت لي، شهبت لك parce que كي داروا لك la pâte poncer وها لك بال papier abrasif، papier à poncer، كاين اللي poncer بال 2000 1500 ça dépend، وهذه شدير لك تاثر لك على ال vernis، يقول لك presque كاع ال vernis. حنا ن minimiser و le maximum. وهاد السيد راني فهمته باللي فيه هاد la rayure قادر تروح كاع كيما قادر يقعدوا des fragments، c'est-à-dire هنا تروح، هنا تقعد، هنا تروح، هنا تقعد، على حساب الخرطة كي دايرة. Mais على حساب شنو راني نشوف راها رايحة باذن الله. باذن الله نعاود نولي لكم. Bon l'équipe c'est bon، خدمة كاملة كما شفتوا في la première vidéo. Voilà كانت هنا، غادي نقرب كما كانت. Voilà هاي مولاها راه معانا، عجبتها الخدمة ما شاء الله. حبيبي تقولنا حاجة؟ ربي يحفظك. ما كانتش هذه ال résultat اللي كنا نستناو. كاين فرق قبل وبعد بزاف. هيا الحمد لله، هذاك هو الصح. كثر خيركم وربي يحفظكم. بارك الله فيك صاحبي. فيكم بركة. شكرا. هذه هي l'équipe، السلام عليكم.